اللي راهو يحوس على حاجة حلوة وبارده مع هاد السخانه، نروحوا نديروا هاد les cornets glacés. تقدروا كامل ديروهم باسهل طريقه ومكونات كامل عندكم في الدار. ومع هاد السخانه هذا واش يليق، حاجة باردة وسهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى نحكموا كمية تاع الشوكولا نديروها تذوب في حمام مائي au lait ولا noir كيما حبيتو. في récipient درت كاس ونص تاع poudre chantilly، زوج مغارف كبار تاع حليب بودره، تقدروا ديروا غير مغرف. زدت معاهم كاس تاع حليب بارد، باطه تاع fromage régime، ونجي ندير عليهم زوج مغارف كبار تاع fruits تاع les fruits rouges، حيعطينا بنه بزاف هايلة la crème تاعنا. وزيد فيه des morceaux تاع les fruits، وتقدروا ديروا اي نكهة حبيتوها. شوفوا خلطوا بال batteur ولا بال fouet برك، ال fouet راح تعييكم شوية حتى وين تحصلوا على هذا القوام اللي يكون كريمي وما يكونش ثقيل بزاف. هذيك الشوكولا بعد ما دابت نروح نجيب les poches بهذه الطريقة ونعمرهم في الجهة السفليه تاع la poche هكذا بهذيك الشوكولا اللي دابت، ما ضفت لها حتى حاجه، ونسيي نمشيهم بهذه الطريقة. نجيب هكذا طاس يكون كبير تاع ال mixeur ولا اي حاجة تكون غامقه، نحط فيه le sac بهذه الطريقه، نسيي نفتحو والداخل نعمرو بهاد la crème ونزير مليح هكذا ونربطها. وكاين حبات بعد ما درت لهم la crème زدت لداخل فوريتهم بال fourrage تاع fruits تاع ال fruits rouges، غلقت عليهم مليح هكذا، نحطهم في un plateau وندخلهم ال congélateur حتى وين يجمدوا ويشدوا روحهم 5 سوايع ولا ليلة كاملة، وبصحتكم.